ملاكٌ ملاكٌ في أرض العزيز تدوم يداه شفاءٌ يطيب ويبقى الشفاء لرب السماء فما نحن إلا ملاكٌ يجيب فما نحن إلا ملاكٌ يجيب تمريض كانت وستبقى هي أعمق معرفة الطب لا تبطل أبدا بصمتها في علم الطب وما أبقى والآن سنترك بصمتنا لنسمع دوما قصتنا عن عمر مر في العلم في جمال يوم تخرجنا والآن نقابل مرضانا وبقلب طيب نرعاهم نحن من نصنع بسمتهم ونزيح عنهم شكواهم فنراودهم دوما ضحكا فملاك تمريض أتاهم وبفرحة أم أو طفل بشفاء كانت بشراهم فظل رفاق يا ربي أضاء النور في قلبي ولولا وجودهم قرب لما سرت إلى حلمي ولكن حزننا الآن بفراق محمد كان وبأحمد صوتنا يعلو شهداء ربي حسبانا ملاكٌ ملاكٌ في أرض العزيز تدوم يداه شفاء يطيب ويبقى الشفاء لرب السماء فما نحن إلا ملاك يجيب ويظل الشكر مقتصرا لمن علمني ولو حرفا فكلامي عنهم سيطول ولن أوفي لهم قدرا لكن سأخبركم عن أجمل ما في رحلتنا كلمات في شعر تبنى لو كتب القلم لما أفنى طلتها دوما في قلبي بسمتها ترسم في عيني ودواء الجرح هي أمي لولاها لا ينبض قلبي ظل في الدنيا هو أبتي رحماه في عيني يا ربي فوجوده دوما في الدنيا يصنع من صلب أنا أملي نقسم بالقلم وما يكتب أن نصبح جيش للطب نداوي المرضى ونرعاهم حتى نرضيك يا ربي ونبقى سترتهم دوما فلا يخشوا منا أبدا ويبقى العلم لي تاج وتمريض هي منبعنا نقسم بالقلم وما يكتب نصبح جيش للطب نداوي المرضى ونرعاهم حتى نرضيك يا ربي ونبقى سترتهم دوما فلا يخشوا منا أبدا ويبقى العلم لي تاج وتمريض هي منبعنا